انا توفات لي الزوجة ديالي 13 عام، ما عمرني شفت فيها العيب. بنت ورزازات الله يعمرها الدار. توفى لي الدري الكبده ديالي، توفات لي واحد البنية، ما امر صعيب نعاود لك، لكن هادشي اللي بقات لي من البنية قلبت عليها لقيتها هي اللي بدات دير الراود. اما الدري تيقرا في الثالث راه توفى، هي اللي بقات ليا درت فيها حاله المدنية ومازال قلبت عليها. هاد الشكيره هاجي هي فاش كانت الورقة ديال الحالة المدنية، والقدر الامر لله هو هادشي. لكن هادشي طال، الناس محسنين يمكن يضربوا معاك يومين 3 ايام سيمانه، حنا راه حنا تشوف يقدر تكون الشتا غدا ودراري صغار بايتين، ها دراري صغار بايتين على ما عندنا سكن ما عندنا والو. انا ما بقى كاع عندي باش نشوف واش هذا قايد ولا هذا رئيس جماعة ولا ما بقيتش نقدر كاع نشوف. الا بغات توقف الدولة انا دينا السكن فين يسكنوا هاد الناس هادو، لان كاينين دراري صغار ومدرسة هادي.